بدا بس اصبعك لا يجي على الشاشة، شوف يجي على الشاشة. ايه لا ايوه مرة راح خلها يعني. صور الحين. خلها يصور. لا ما يصور الحين. الا يصور بس يصورني لا يصور وانا معه. شخصيتي اتلخبط كذا زين بسوي شعري. لا على ذاك اليوم شو اسمه هو؟ لا حسان. انا ولا ها؟ اقول هذا صقر وقية هو مو وراه يجي. لا من قدام وليد. كذا لا وليد خل كذا ها كذا. لا لا نغطى عيوننا لأن ليش ذاك اليوم أنت كنت سائل ذا وبدك على وجهك يلا شيل دق بطن. هذا طير وكري هدد، هذا نصيد به الدرجلان ونصيد به الحباري ونصيد به كل شيء. ان شاء الله تبي تشوفون شيء ما تتخيلونه ان شاء الله. انا من عمري وانا احب الطيور الزينه، وهذا طيور جارحه لكني احب هالشيء. حياكم الله جميعا. التفت خلهم يشوفونك المتابعين والمتابعات. يا هلا والله بسهله، يا مرحبا. انا شهد طير وكفه طير. نعم كفو والله ابو مهنا، كفو والله. هلا ابو فالح. هلا والله وسهلا. متابع بصمت. ايه ما عليه، احنا ربعنا يعرفونا وهذاك زميلنا البليهد مطلق هدد فوق يبي يصيد له. احنا ان شاء الله نبي نطلق وتشوفون الايام القادمه الشيء يسركم باذن الله. ايه باذن الله ان شاء الله. تقول تطول يا ابو وليد. يا مرحبا يا مرحبا. ما يقول شيء على التلميذ يا عمك طويل ما شاء الله تبارك الله. تذهيل ايه. يا هلا والله مرحبا. شفتوا الطير؟ شفتوا طير وطير. خلاص ان شاء الله. شوف عاد طريقته وضعيته ما ادري شلون طفى من عندي.